السلام عليكم معشر ابو حمرون، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ صحيحتكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اكيد غادي تكونوا بخير وعلى خير، علاش لا؟ الوداد وصل finale العام الثاني على التوالي، donc على خير. اليوم غنهضروا على الموضوع ديال الجماهير اللي غتدخل ال terrain وداك الشيء. اكيد ما غاديش تكون غير الجماهير ديال الوداد، غيكونوا الجماهير ديال المغرب كامل. اللي عنده ال ticket راه غيدخل، من حقه، ما كاين حتى شي مشكل. ولكن بحال هاد المناسبات اللي كيكونوا finale وكذا، كيكونوا ناس اللي ما متعودينش انهم يدخلوا لل terrain ويشجعوا الفرقة وداكشي، ماشي بحال الناس اللي يوميا كاينين في ال terrain، بحال الناس اللي كينتميو الوينرز ولا شي حاجة ولا الجماهير الوداديه اللي كتدخل يوميا لل terrain وداكشي. اكيد ما غاديش يكونوا بحالهم، غادي يكونوا جماهير جداد اللي اول مرة غيدخلوا ولا ثاني مرة ولا كيدخلوا غير المناسبات، فينالات، كذا كذا. هاد الجماهير اش كيديروا؟ كيمشي كيجلس في الكرسي ديالو، كيريح بحال جالس في دارهم عادي، بحال كيتفرج في التلفازه، ما كيشجع ما والو. هذا خطا كبير كيوقع في الفينالات. الناس اللي غتدخل وعندها ال ticket وغتدخل ال terrain باش تشجع نادي الوداد الرياضي، خاصها تكون ناس متمرسه على التشجيع. يعني شنو هي متمرسه؟ يعني يوميا كاينه في ال terrain، يوميا كتشجع، او لا على الاقل يقلدوا الناس اللي يوميا كاينين في ال terrain ويوميا كيشجعوا الفرق ديالهم. مثلا فين غندخل ال terrain، ماشي غندخل باش نريح ونجلس مع راسي. الا كنت غنجلس ونريح وداكشي، نمشي نجلس في دارنا احسن، ناخذ عصير ديالي ونتفرج على خاطري. غادي تدخل ال terrain، غتشجع، غتولي غتنقز، غتغوت، غدير صفاره، غتجي غتكون واعر في المستوى، غتساهم في النتيجة ديال المباراه. الا كان اللعاب كيلعب بالكره، راه اكيد الجماهير كتلعب بلا كره، كتلعب بلا كره على النفسية ديال الخصم. donc باش نوصلوا لذاك ال niveau وداك المستوى ديال اننا نلعبوا على النفسية ديال الخصم، والخصم متمرس، يعني تنهضروا على اللعابه ديال الالي مولفين الجماهير، مولفين كذا، donc خصم متمرس. ولكن ملي غيجي ل d'honneur وغادي يلقى ناس جماهير واعرة واعرة ديال بصح، اكيد غادي تلف ليه الاحترافية ديالو، غيتلف. وهنا الخدمة ديال الجمهور. donc ملي غتدخل ال terrain، خويا، اختي، اي واحد غيدخل ال terrain عنده ال ticket ديالو، ما يجلسش، يمشي مع الاجواء ديال الوينرز، داكشي الطريقة باش كيشجعوا، كينقزوا كينقز معاهم، كيصفروا كيصفر معاهم. انت ما عارفش، ولكن كاينين الناس les professionnels وعارفين شنو كيديروا، دير بحالهم، طبق معاهم الخطه. انت تدخل ال terrain، انت دي معاك صفاره، كيصفروا الناس صفر، كيشجعوا الناس تشجع، كيغنيو الاغاني ديال الالترا ديال وينرز، انت غني معاهم. سير مع الناس كيفاش كيديروا، لان دوك الناس اللي انت غتمشي معاهم ناس des professionnels، جماهير محترفه ديال بصح وخدت العالمية شحال من مره. donc محتاجين انكم تمشيو مع دوك الناس وتشجعوا معاهم، واكيد ان شاء الله اكيد غيبقى اللقب هنا في كازا وغنربحوه. ديما وداد غزاة القارة قولا وفعلا. ان شاء الله العام الثاني على التوالي نفوزوا بالكاس الغالي ويكون اللقب الرابع في التاريخ ديال الامة الوداديه والثامن في التاريخ ديال الامة المغربيه، رقم هزيل جدا جدا. كنتمنى من جميع الفرق يتحمسوا ويخطوا خطوة ما يفعله نادي الوداد الرياضي ويوصلوا الفينالات بحال هكا، ويكون كل عام عندنا كل عام finale، كل عام finale، ديما اللاعبين، ديما الفائز يكون مغربي، لان باش تكون مصر عندها 17 لقب والمغرب عنده سبعة وغيكون ان شاء الله هذا الثامن، قليله قليله في حق امه تتعرف غير الكره وتتعرف الرياضة الشعبية الاولى هي كره القدم. donc تتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، اللهم يسر، حفظكم الله ورعاكم، bonne journée. نهار الحد ان شاء الله كل شيء يتجند من اجل الفوز، فوز الوداد الرياضي بالرابعه ان شاء الله.